لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. الله ضيوف الرحمن، حياكم الله، يا مرحبا. الحمد لله على السلامة، الله يحييكم، مرحبا. من أخوكم؟ حياكم الله، يا مرحبا، يا مرحبا بضيوف الرحمن، يا مرحبا، يلا حيوا. تصل الآن أول دفعات حجاج بيت الله الحرام عبر منفذ الزايدي كما تلاحظون في هذه الصور الحية والمباشرة. وصول أول طلائع حافلات الحجاج إلى مركز الزايدي بمكة المكرمة استعدادا لحج موسم هذا العام. يتجهون إلى هذا المركز المعد للإجراءات التي من خلالها يتم تجهيزهم إلى الحافلات الخاصة والتي تنطلق بمشيئة الله في رحلة حج هذا العام. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا